السلام عليكم. اسرع والذ وصفه ممكن تحضروها ب les pâtes. غادي تحتاجوا نوع من les pâtes، انا درت هنايا هادو tagliatelles، ممكن تستعملوا اي نوع موجود عندكم. غادي نسلقوهم مع مليحة وغادي نمشيو نحضروا ال sauce béchamel. غادي نحتاجوا معلقه كبيرة ديال الزبدة ومعلقة كبيرة ديال الزيت البلدية ومعلقة كبيرة ديال الفرينة. غادي نحاولوا نحمروهم شي شوية ونضيفوا عليهم واحد الكاس متوسط ديال الحليب حتى كيغلى، وغادي نضيفوا تقريبا واحد 250 غرام ديال القشده الطريه. غادي نتبلو بشوية البزار وشوية د الملحة وغادي نخليو الخليط ديالنا حتى يختر حتى يعقد. في مقلة غادي نديروا معلقه كبيرة ديال الزبدة ومعلقة كبيرة ديال الزيت البلدية، وغادي نديروا بصيله مشلضه على هذا الشكل هذا، شوية ديال الثومه، وغادي نخليو البصله تتحمر ونضيفوا لها شرائح الدجاج، وغادي نخليو الخليط ديالنا حتى كيتحمر على هذا الشكل هذا، ونضيفوه الخليط الاول ديال البيشاميل. خليو الكاسرونه فوق البوطه تقريبا واحد دقيقة حتى كيطلق لنا هذاك الدجاج في البيشاميل، ونقدموا الوصفة بالصحة والراحة. ما تنساوش ديروا j'aime la vidéo الى عجبتكم الوصفة.